الفيديو دغ بالضبط غتيخص الحيد. الجفاف الني يدوم 8 سنين. الني يهموت انتي مدن البهايم، ولكن دا نزغ ياكل البهايم لا نمدنا كنا يموتن. واغد يجي ميدا كنتيني اسم الظروف النغوص النادي كا الظروف النادي يعيش. وكذا تظن غير الزمن دغ إلا ما يدي كان الدواس. قسما برب الكعبة تا غادي تشوفوا معايا الرعب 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 غادي تشوفوا. اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الفيديو دغ بالضبط غتيخص الحيد. اسم القصة نغيز دغ خونا دغنا ونديويري القصة غتوض الأفق غتوض ديال الحد نو جينا كتيويض سميت القصة أمي ثني انت تدي تكسر الحدود أكوي داغ نتسمع دارنا دانا كيخفاون النغ تتسمى انت لي زيكسكوز إيوت انت كوريز دغي يغزط انت واغد يجي ميدا كنتيني اسم الظروف النغوص النادي كا الظروف النادي يعيش. وكذا تظن غير الزمن دغ أنه إلا ما يدي كان الدواس بلا بزاف المقدمة تجد بدو غنيتي القصة. القصة سيدي تتبدو أواخر القرن الماضي، يعني القرن النيزرين، أواخر ثلاثينيات القرن الماضي. وبالضبط سيدي داش تيني غنك القرن الماضي، يعني ثلايات الفترة النيس تصاب عندك الدنس الجفاف. وداش تيني غير الجفاف 5 شهور ولا سكواس ولا عامين. الجفاف الني يدوم 8 سنين. الني يهموت انتي مدن البهايم، ولكن دا نزغ ياكل البهايم لا نمدنا كنا يموتن. وبالخصوص داش تيني غمدن النا يموتن يماس نبو القصة دغ يموتا وانت الجوع او نتاي بزاف نتصريحات نزداش يتيني بزاف بزاف لما غا يداو غيتموت غا ونكس الجوع. يعني يات الفترة ولا ما يتني خص لا حول ولا قوة إلا بالله. اسم السيد دغ هو ميلود الشعبي، يعيش كات المنطقة اسم شعبة بالشياضمة بنواحي الصويرة. المهم نكوني الصويرة يسمى أدغار الدغ ولا يتياسنشا بزاف. المهم ميلود الشعبي ويشمي ثاغورينز نايلا نغاسي الجامع يغرا شوية القرآن يسناد يكتب يسناد يغر صافي الطغ باش غادي يفخ ثاغوري باش غادي يعاوني الوالد نستاكسا اسميات يات الفطرة ني شقان بزاف. صافي هادو دايوسان عايدة دايوسان ينواس الساعة ديال العادانس إمي قيدو دوشن يتشاسيوت قول لنا يكسا لحداس يتشايوت يوت قول لنا غتطاغات نغتشي. المهم يتشاس ين يخفي الغنى منس يتيني السعدين وما يتتقر اسمينا دغي مجدي عايت ستادالت داتيني ديال تيخسي مثلا ماشي خصيات القضية تيخسي نغتطاغات القضية ثغات نغ تيخسي تغياش تسعيش ين الشهر يظنين. يعني يات القضية اللي نيقصحن بزاف الوالد نساو انت يقصح ويتشان غير المتفهمه ديا إن مش عايز خصها دلت القضية مزقضية السنوس ومع ما يتقرا السعدين وما يتقرا جا دوغي ادهاجا غير بلدانين. صافي يدوس ما يسمى بالقطار، يدو يقصد القطار يا يفر الوجهة يا مراكش. صافي هنا غير ديال البدايات الميلود الشعبي د الحياة تحققي. إوا تبدو يس الحياة سيدي تبدو يس وداغ يتقلب انت ذاكر يدو غورس الناس ما يتذكرنش شي الناس تربي ومقال دايتيني يقموز دايتيني الفقر يا الحوايج نسنا يبين وكثي رحيم وغا كنتيني ليسا كثي رحم الناس كوز غيفي. ولكن الا واصي محن الزهر الا يا سيدي نا غيقيم ديك الحال يخلص غير في التذكيره حد غير يخلص التذكيره. صافي هاتي داد ميلود الشعبي لا حنين الله رحيم لا وجهه مراكش هيدا سيباين يلبان ساتيني جات يراح مراكش امي تشاد هنا غد غير دان الطاليان نغد شان ودغرني والكسيسينا وديون ما يتقر يدو انا ديان ودغار كيس الفلاحة الناس نتاغا ولا خدمت استخدمت سيمانه ولكن ما قراش اني استخدمت سيمانه اتي خدم سيان الثمن اتي اديتش يسو صافي ات لا اله الا الله. والسيمانه في السنة يدوس قنيطره يبدو يخدم يبني سيان الثمن ما اذا شتيني غسل تستغلان وصافي. دايت تيسو إقنيميس. المهم أدو ذا الأيام دوم ذا الأيام 14 سنة. إيك جمهورية الشركة البنية ظنين قيمة نيت غاسي البني. وسبحان الله العظيم وغيسين بأنه قاد دون ذو السن عايد مدا يوسان الشركة قد تيسغ تكتينس. المهم هايدي غاونا نيلا قصة سيادي سنة 1948 إقرر هذيك الشركة نساود نتا هي العمر 18 عام. ودغي شيخ الشباب ان غادا ستني دا تحت الشركة نشك 18 عام. هذا شيني يخص راس المال، يخص بابا ودي فلان، يخص بابا ودي يعرف فلان. الله يرحم الوالدين لما شينا دا يتفرجني الفيديو دا حلل القصة دا مزيان. غاس حللت الشاتين وتنعت شابري 18 عام يقرر هذيك الشركة يميل البني يدار المجال نهي لا الشركات شحال يتسلى الموظفين لا ديك السيل انت وش يواس العوان ربي سيادنا يعاون ربي ثاني الشركة سير تسكوجا عشان البركة. مهم تنجحاس سلم فيهم دخ تنجحاس ولله الحمد والشكر. تا العام 1964 يقرر غادي يعاود هاد الشركة ديك السيراميت. وما فيها عيب أن الإنسان مهم خونا تلغوصيات العقلية الكروث تسمى الكروث العقلية النمو أنه ذا يطلع أسداد وما ما يتشاد ينغد غير كوني إيا الشركات نجحاس هذه ينير دوخ ثمن مانو. ولكن عاود العقل بنادم متى ما مثني الميزان ذاك إيا الشركات نجحاس يوجد صافي ذات الدوخ في دار نسيدوش إيا الشركة يظنين السيراميت. وبعون الله يوجهده تنجحاس وانت تدو مزيان. إوا يدو يمشي لنا غيدو يمشي لنا اللي يتزايخ في الشركة استثناء تزايخ في 20 سنة. يقرر غادي صغير سنة الشركات اللي هما فرنسيات الأصل. ولكن ويروين شاخ في الدومينانس اسم سنة الشركات الناغ الفرنسيات. الدومينانس نتنيت هو البناء هو البني. ولله الحمد إن غيتيوجانا دي زايد النجاح نس خفوايد. أمي ثني داينا يوجد العوارض ترى سمنس ولله الحمد والشكر. من ضغط النجاح الناغ يقرر غادي يعاود يأسس بزاف من الشركات ويعاود ولله الحمد والشكر يأسس بزاف من الشركات ودان تاس النجاح ولله الحمد والشكر. ومنهم يات الشركة الكهرباء ويات الشركة المواد التغليف وكذلك شركة أسواق السلام ومجموعة من les hôtels. وداشين غير les hôtels ما يشهد لها الناس كتبنا أنه ديما les hôtels نغدا كل قهاوي نسمنو عادي نزيد كسنت الشراب. خونا رباني المثال داشيني غير مثال قدوة ولله الحمد. ادو ذا الأيام دومت الأيام السنة 2000 يوم زيان القرار أنه هذاك الجمعة كاين الشركات نسكول يسمى ينا القابضة. ينا القابضة معناه مانو ينا يعني يسدد غمان. والقابضة أمثني حسم الأم الدور نما أنت تيدا يتكلف ناد الجمع. أمثني ديويد أنت يما تتكلف هاد الجمع زيدنا غيديوي ينا القابضة. وبناء على النجاح دغنا يشهد يقرر أنه غادي ينفتح في تونس أمثني الدول يبنين ولا حدا غاسي المغرب. ومن درجة ولله الحمد النجاح النايوض سنة 2012 تصنفت الجريدة على أنه هو أغنى رجل في المغرب. سياسة الثروة أن يتقدر 3 تريليون. إوا ما يداش تينير 3 تريليون ولا تينير سيسم الدو بحث خفيف نشرعت شحال نتزاق على فاينا. إوا الدورن كذا شينير يون النمي يموت يماس سجوع ولو ما يديتشا ماشي يموت وإنما اسمه يموت انت سنة 2016 2012 تصنفت المجلد على أنه أغنى رجل في المغرب بالثروة اللي تناهز 3 تريليون. وماشي بباك صاحبي، ماشي بالمحسوبية، ماشي في جابا بنش نابا بنش، بالجهدنس ثم بتوفيق الله عز وجل. ستين قيمة ديال الحلم والحقيق هو أنه غادي يخلص السيد دار الناس نغيف سيخلصنا دار نطوريق الكار. المهم تدغي ديال القصة باختصار وما الا ديك بزاف اللي ديطاي الا ديك بزاف الحيثيات. ولكن ما الا شتيني غير انك خص تمز المثال اسم دغيا المشكل نادا تعيش هي الزمان الدغ المشكل القدوات ولو ما اذا اقتدى الذي تنشد ما اذا اتفاد انه التهميش لو منك تميزار نغنوازين بزاف التهميش منذ يا ديرا ممي هاتيني ثني وفان دباب سنية وفان دما يتسنتيا. ولكن وغيش دوي عزيزي المتابع القصة دا الا اتيلدات ولنش اتوغي المستحيل اتغوا يا ربي دايتيني الحاجة إلي في يدغى إلي يقينا نش يا ربي هاد الخدمت شوي المعقولة ديالي بنادم. هدا نتفتقد كتميزاغ نغدا نتفتقد بزاف بزاف. المعقول بنادم يخدم. تفاد غير النغمة ديال القدوة، تفاد وداغ يتقاشا سينوا غيال location او اذا دبان غير في سن او اذا حوف غير في سن وماشي مسكينه يتيدي خصها طلع راس المال نش. ما القصة تقدرش تبين انه يبدا راس المال. ماشي مشكلة تحوفغد، ماشي مشكلة تدو سيستم الخدمة هي بسيطه. اتجمع راس المال، ظلت راس المال ورا راس الطاغو اي خفن انا ما علم راه توسع راس المال النش. الشركة علاش لا؟ راه ال domaine تخصص ديكس ماشي مشكل. زعما تفك الطاغوري هي وتحاح او الطاغوري بحد ذاتها او انت تياد راس تمزيات الوظيفة تفديخ في النجم مزيان راس المال. هو راس المال ولله الحمد موجود ما في التويد. المهم هادو غير في الطوارئ بزاف. عانك الله والسلام عليكم.